بغيت نسولك كاين بعض الاخبار اللي قريتها من مصادر جد مقربه كتقول بانه الولع ديالك والحب ديالك هذا الميدان هذا ارتبط بواحد الحادث ديال وفاه الاخت ديالك بواحد المرض اللي هو مرض ديال السعال الذكي، وهذا الشيء اللي خلاك تزيد تركز انك تشتغل في هذا المجال. واش هذا الشيء صحيح؟ هادشي صحيح. هي اختي الله يرحمها ماتت قبل ما نخلق. اذا عمري ما عرفت. الاخت اللي قالت لي الوالده والوالد بان اختي ماتت كان عندها 6 شهور. سميتها دار لي العوايه ولا السعال الذكي لاكتوسيس. بالدارجه يمكن تقولوا لي العوايه تماما. وبقات هذه القضيه بقات في راسي. في الحقيقه ما خممتش ملي كنت كنكبر، ولكن من بديت كنقرا ليمينولوجي والتلحيق صحيح. ولات هاد الفكره ديال اختي بانها توفات راه مهم بزاف باننا نديرو لي فاكسان. كل مرض اللي كيمكن لنا نديرو ليه فاكسان خصنا نديرو ليه الفاكسان، وخصنا نعطيو الفاكسان لكل شيء. ما خصوش يكون غالي، خصو يكون رخيص، خصو يكون افكتيف كيحافظنا بزاف وما كيضرناش. وفي الحقيقه هاد الاخت ديالي الله يرحمها الفكره ديالها كانت مهمه بانني قررت هذا الشيء اللي غادي ندير.